السلام عليكم ورحمة الله. كان معايا كاميرا دهوة عليها باسورد، فعشان نقدر نشيل الباسورد ده عملنا ايه؟ رفعنا نشيل القطعة من هنا، فكينا المسامير، وهوريكم بقية الفيديو او الصور اللي انا التقطتها للكاميرا من جوه. بنفك الكاميرا تمام، وبنشغل الكاميرا على شاحن 12 فولت، وبنيجي نعمل قفلة بين النقطتين اللي هما المفتوحين دولت لمدة دقيقة مثلا او 30 ثانية، بحيث ان الكاميرا تعمل ريست. بعد كده طبعا بنوصلها بالكمبيوتر، وبندخل على الاي بي بتاعها 192.168.1.108. وطبعا لازم تكون عامل ستاتيك اي بي، لان هو مش هيعمل لك دايناميك اوتوماتيك، يعني مثلا مش هيعمل لك الدي اتش سي بي مفتوح يعني. فانت تعمل ستاتيك اي بي للكمبيوتر مثلا عشان يتصل بينك وبين الكاميرا. تدخل بقى تعمل اعدادات الكاميرا وتغير الباسورد عادي، مفيش اي مشكله. يا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم ورحمه الله، مع السلامه.